اللهم ارحمنا إذا قيل مات فلان، وارحمنا إذا دارت العينان وتعثر اللسان، أصور لك الحال فتذكر إن كنت من أهل الذكرى، خذ من دنياك ما تشاء، افعل من الكبائر ما تشاء، اشرب خمرا تقلب مع الزواني والزانيات، اترك الصلاة، لا تعبد الله عز وجل، لا تسمع للقرآن، لا تصلي مع المؤمنين، لكني أخوفك يوم أن تسمع من الله عز وجل إلي بروح فلان، إلي بروح فلان، فقد اشتد غضبي عليه فطالما بارزني بالحرام، وسمع أني أراه فما عاد، فما استحى من ملائكتي فكيف يستحي مني؟ يا الله يا الله يا الله، اخبضنا على لا إله إلا الله، اخبضنا على التوحيد، اقبضنا على التوحيد يا أرحم الراحمين، فخفايانا لا يعلمها إلا أنت، وسرائرنا لا يسترها إلا أنت، ومعاصينا لا يعلم بها إلا أنت. اللهم اجعلنا نخرج من الدنيا وقد سترت عيوبنا، ورحمت ضعفنا. يا الله وحسرتي وحزني وحسرتي وحزني إن أكن أوتيت كتابي بشمالي، وحسرتي وشقوتي من يوم نشر كتابي، وإذا سئلت عن الخطايا. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، ولا تعاملنا بما نحن أهله، عاملنا بما أنت أهل، أنت أهل المغفرة. ولا قدمت لي عملا ليوم حساب، نحن نعلم بجرمنا وذنوبنا ولكن رحمتك أوسع. اللهم إنا نسألك رحمتك، اللهم إنا نسألك رحمتك، اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وارحمنا وتجاوز عنا. اللهم إنا نحبك وأنت تعلم، وتركنا كل شيء لأجل وجهك من ذنوبنا وخلواتنا، فهل تراك يا رب تخبر؟ لو عددنا فضلك ما أوحينا وما استوفينا وما شكرناك وحمدناك، فاللهم يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام، نسألك الثبات على لا إله إلا الله حتى الموت. اللهم إنا نسألك الثبات على لا إله إلا الله حتى الموت. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا تعاملنا بسرائرنا، وعاملنا يا ربنا برحماتك ومغفرتك يا ذا الجلال والإكرام. إنا نعلم أنك تعلم أن منا مذنبون ومنا مسيئون ومنا مخطئون
ومنا من لم يخلص لك في عبادته. فاللهم سألناك بفضلك إلا رحمته. اللهم إنا سألناك بفضلك إلا رحمته وغفرت لنا وتجاوزت عنا. نحن الأسراء بين يديك، نحن الضعفاء عند يديك، منطرحين يا ذا الجلال والإكرام عند رحمتك. اللهم بيض وجوهنا يوم تسود وجوه العصاة. ناولنا كتبنا بأيماننا. اللهم إنا نسألك الستر يا حي يا قيوم. اللهم لا تكشف سترك عنا. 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 من ليس يخفى عنه من قبح المعاصي خاف.